अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वीडियो देखें मुफ्ती साहब। الإخلاص لله تعالى في كل قول وعمل. الإخلاص لله أيها الإخوان من أهم أركان القبول لأي عمل عند الله جل وعلا، وبدون الإخلاص لله أي عمل لا يقبل ويكون مردودا عند الله جل جلاله. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، فاستحضار النية قبل كل عمل وقبل كل قول مطلوب في الشريعة الإسلامية. واستحضار النية يحول الأعمال العادية إلى قسم العبادة. مثلا الإنسان يأكل لكن نيته في الأكل هي أنه يستعين به على القيام بحق الله وأداء الصلوات وأداء حق الله، فهذا الأكل يصير عبادة. والإنسان عندما ينام لأجل أن يقوى على طاعة الله، فنومه أيضا يصير نوعا من أنواع العبادة. فهذه من عظمة هذا الدين أيها الإخوان، أن هذا الدين لا يترك أي لحظة من لحظات الإنسان خالية، بل يجعلها مكانا أو موضعا للعبادة لله جل وعلا. فلنستحضر النية। दोस्तों, ऐसी इस्लामिक नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।